انا بصفتي السي المستعيد بالله، اخ ديال المعتقل انس المستعيد بالله اللي كتشوفوه هو في التيشيرت ديالنا، ياك. هذا من المعتقلين اللي تعتقلوا في المظاهرات السلمية ديال يوم الاحد، بالضبط الاحد اللي فات تعتقلوا. نعم اخويا، واعتقلوا. انا جايك، انا جاي، كون هاني. اعتقلوا اخويا حدا القوس ديال القريعه، بالضبط الملتقى ديال بشعيب الدكالي مع شارع محمد السادس. اعتقلوه ولصقوا ليه التهمة ديال الفصل 591 ديال عرقله طريق السيار، في حين ان كاينه ادلة وكاين فيديو ديال لحظة الاعتقال ديالو حدا القوس ديال القريعه بالضبط. هذا الولد هذا شدوه ولصقوا ليه التهمة وقدموه لمحكمة الاستئناف جنايات. اليومين هذا، في هذه اللحظة هذه اللي نتوما كتصوروا فيها، هو راه مازال في عكاشه.